سر الحب والجمال والله دكتور حسن يعني فاجأتني بهذه الهدية الجميلة لو كفاني وقت ارتجلت معلقة لأرد عليه بس كان غير ولما البعد أبرم والمنافي وجدت الحب في حضن القوافي كلاهما لا ينفصل عندي الحب والشعر فبكليهما أعيش قد لا يستغني الناس عن الحب لكن الشاعر يضيف حب القصائد والقوافي والحروف فقصيدتي بعنوان حب وشعر لو لم يكن بالعمر غير هنيهة لقضيتها بالحب والأشعار لزرعت في خد الحبيبة قبلة تغدو بها أحلى من الأزهار بالحب تحلو والقصيد حياتنا يتغير المكتوب في الأقدار فالحب بدر ساحر في أفقنا والشعر نجم ساطع الأنوار سأظل أعشق للممات حبيبتي وأظل أكتب معلنا أسراري لا سر عندي في الهوى لأخافه وقصائدي شعت كشمس نهاري وأنا الغريق بحبها لا أختشي مطرا مثل شي يقول مثل الغرقان ما يخاف المطر وأنا الغريق بحبها لا أختشي مطرا وهل سأموت بالأمطار أعيش في لجج الضياع مشردا أنهي بويلات الجوى مشواري لا لست أؤمن بالفراق معذبي فالحب ديني مذهبي أذكاري والشعر يبقى سلوتي في غربتي بحرا ويسقي مهجتي وقفاري ويظل يوحي للفؤاد بدمعة عذرية تطفي لهيب النار وأنا أظل مع القصائد عاشقا أحكي حكاية الحب للسمار أحكي لهم عن غربة لا تنتهي وعن المنافي أطفأت أقماري لكنني رغم العذاب وحسرتي أبقى قويا واثقا بقراري أبقى وفيا للهوى لا أنتني كالنخل أعطي العاشقين ثماري